دابا غادي نمروا للفقره المهمه واللي هي تغيرات الداله. شنو كنقصدوا بتغير الداله؟ يعني تغير، يعني كانت مثلا في واحد الحاله يعني مثلا تزايديه ووصلت لحاله اخرى تناقص او العكس صحيح. يعني في هذا النطاق هذا غادي نشوفوا كيفاش غادي نتعرفوا جبريا على ان واحد الداله تزايديه وداله تناقص. لتكن اف داله عدديه معرفه على اي مثلا واحد اي مجال واي ضمن اه. مزيان. في هذه الحاله وليكن اكس واحد و اكس جوج ضمن هذا المجال اللي معرفه فيه الداله اف. السؤال الاول او النقطه الاولى، النقطه الاولى إذا كان إكس واحد صغر من إكس جوج، مثلا واحد صغر من جوج ولا ثلاثة صغر من ربعة، و اف دو إكس واحد صغر من اف دو إكس جوج. في هذه الحالة يعني إلا كان إكس صغر من إكس واحد صغر من إكس جوج و اف دو إكس واحد صغر من اف دو إكس جوج، نقول أن الدالة اف تزايدية، يعني ما تغيرش الرتبة ديالها، يعني كانت واخدة يعني كانت في الترتيب ديالها صغار، يعني ما تشونجاش الترتيب ديالها. هذه الحالة الأولى. الحالة الثانية يعني إذا كان إكس واحد صغر إكس جوج، و هنا تغيير الترتيب هو اف دو إكس واحد كبر من اف دو إكس جوج. في هذه الحالة نقول أن الدالة اف تناقصية. وكاين واحد المصطلح اخر باش نقولوا بلي هنا اف تزايدية قطعا، يعني إذا كان هذا أصغر قطعا كنقولوا اف تزايدية قطعا، كان أو يساوي كنقولوا اف تزايدية. هنا وكذلك في التناقص، يعني إذا كان أصغر قطعا ولا تشونجا ولا أكبر قطعا، هنا كنقولوا تناقصية قطعا، كان أو يساوي كنقولوا تناقصية. صحيح. هذا فيما يخص تغيرات الدالة. مزيان. كاين مصطلح آخر اللي غادي نتناولوه واللي هو معدل، أو قبل ما نديرو معدل التغير غادي نديرو مثال في هذا الصدد. يعني لتكون اف دالة معرفة بما يلي، يعني اف دو اكس مثلا نعتبر واحد الدالة مثلا جوج اكس ناقص واحد، ندرسو الرتبة ديالها. أولا نديرو اف مجموعة التاليف كتساوي ار. مزيان. دابا غنمشيو ندرسو الرتبة ديالها. شنو نقولو ليكن مثلا ا و بي ضمن المجال فاش معرفة الدالة هذه، يعني ضمن ار. ألوغ شنو نقولو لدينا و ا مثلا صغر من بي، يعني نعتبرو ا صغر من بي. اف دو ا في هذه الحالة هذه شنو غندير أنا؟ هنا غادي نمشي نضرب هاد ا نضربو في جوج، غندير يعني جوج ا كي غتكون مع جوج بي، يعني يكون أصغر، جوج أصغر من جوج بي. أنا درت هنا في جوج ودرت هنا في جوج موقع والو. إذا جوج ا ناقص واحد وكذلك جوج بي ناقص واحد، ما غيوقع والو، خصنا واحد يبقى الترتيب كما هو. ومنه فإن شنو هي هذه جوج ا ناقص واحد؟ هي اف دو ا، وجوج بي ناقص واحد هي اف دو بي. الترتيب كيوقع شنو وقع الترتيب؟ بقى كما هو. يعني ماذا؟ بدينا بأ صغر من بي ولقينا اف دو ا صغر من اف دو بي. إذا اف كي دايره؟ إذا اف ماذا؟ تزايدية. صحيح. آخر. هذه من جهة. دابا ناخذ مثال آخر. مثلا هذا فيما يخص الرتبة الدالة إذا كانت تزايد، مثلا جي. لتكون جي دالة معرفة بما يلي جي دو إكس كتساوي مثلا واحد ناقص إكس. يعني في هذه الحالة شنو نقول لدينا بدا دي جي بالنسبة للمجموعة التالية ديال الدالة هي ار. طيب شنو نقولو؟ نقولو ليكن
B درنا دي جي، يعني مجموعة التعريف ديال جي. اشنو نقولو دايما أ صغر من بي. شنو نأطرو؟ شنو نديرو هنا؟ نأطرو ناقص أ، يعني ناقص أ كي غيكون مع ناقص بي، ناقص أ غيكون صغر من ناقص بي. ميمكنش. اشنو قلنا في الترتيب؟ إلا كان أ صغر من بي، إلا عقلتو باقي في القاعدة ديال الترتيب، ملي كنضربو في الإشارة ناقص واش الترتيب كيبقى؟ ميمكنش. ألوغ الترتيب هنا كيتشونجا. كمثال مثلا عندك جوج صغر من ثلاثة، إلا درنا ناقص جوج وناقص ثلاثة شكون اللي كبر في هاد الحالة؟ ناقص جوج غيكون كبر من ناقص ثلاثة، راه حيت ناقص جوج قرب من الصفر. إذا دابا هاد ناقص أ غنزيدوها واحد، غتولي اش؟ ناقص أ زائد واحد وناقص بي زائد واحد. الترتيب ما غاديش يتشونجا، راه كي زدنا واحد زدنا واحد، يعني يبقى الترتيب كما هو أكبر. اشنا هي ناقص أ زائد واحد؟ هي واحد ناقص أ، غير قلبناهم كبر مناش من واحد ناقص بي. وشنو هي واحد ناقص أ؟ هي واحد ناقص إكس مثلا، هي اش؟ هي جي دو أ. إذا جي دو أ كبر من ماذا؟ كبر من جي دو بي. شوف واش بدينا، أ صغر من بي، شوفنا شو وصلنا، جي دو أ كبر من جي دو بي. إذا ماذا؟ إذا جي دالة تناقصية. صافي؟ واضح؟ هذا فيما يخص هذا المثال. دابا غادي نمشيو نشوفو الفقرة الموالية اللي هي تغير أو معدل، عفوا معدل تغير الدالة الفرنسية le taux de variation. Le taux de variation. فهاد الفقرة هادي غادي نشوفو نديرو أول يعني كقاعدة ليكن أو لتكن f دالة معرفة على مجال I يتم تحديده x واحد و x جوج عنصرين من I. t أو عفوا t دو x واحد x جوج شنو كتساوي؟ f دو x جوج ناقص f دو x واحد على x واحد x جوج ناقص x واحد. هذا هو معدل التغير، يعني f دو x جوج ناقص f دو x واحد على x جوج ناقص x واحد. إلا جاب الله لقينا هما فيها ثلاثة ديال الحالات، إلا كان t دو x جوج x واحد كان كبر أو يساوي الصفر، إلا كان t دو x جوج x واحد صغر أو يساوي ولا صغر قطعة من صفر، ولكن t دو x جوج x واحد يعني كان كيساوي صفر. من ثلاثة ديال الحالات، في هذه الحالة هذه كنقولو f تزايدية، في هذه الحالة كنقولو f تناقصية، في هذه الحالة كنقولو f ثابتة كونستونت. فهاد النطاق هذا غادي نشوفو واحد المثال ان شاء الله باش تزدو بيه هاد الفكرة هادي. غادي نديرو واحد ليكزومبل جديد بالنسبة لديك الفقرة اللي قلنا في القضية ديالنا، يعني لو تو دو فارياسيون. Alors في هاد ليكزومبل هذا شوف y soit f est en fonction telle que f de x égale à x au carré moins 4x moins 1. La question قال لك étudier la variation dans les intervalles. عطانا في هاد الانترفال هذا هو l'infini 2 et 2 plus infini. يعني قال لك مشي درس لنا التغيرات في هاد المجال هذا. tracé le tableau de variation، يعني تراسي لنا واحد الطابلو غادي جدول التغيرات. مزيان السؤال الأول هنا يعني غناخدو العنصرين A et B dans l'intervalle. On a A et B d'un nombre sur l'intervalle الانترفال باش نعرف هاد شنو هو المجال التالي باش نعرف اف ار. يعني الانترفال اون لو طون ار حنا نديرو الانترفال نديرو سور ار صافي افيك خص ا يخالف بي صافي. الوغ لو تو دو فارياسيون
يعني أنا هاد A et B تو دو A et B شنو هادي F de A moins F de B sur A moins B alors باش نحسبو هذا صحيح شنو هادي سي هادي on a F de A moins F de B sur A moins B égal شنو كيساوي F de A شنو نعوضو هنا شنو غادينا غادينا A au carré moins 4A moins 1 صافي moins نحلوها على قوس هناك شنو غتولي لنا F de B B au carré moins 4B moins 1 سد القوس على اش على ماذا على A moins B صافي إيكال سير شنو غادينا هادي غادينا A au carré moins 4A moins 1 moins B au carré moins في moins plus 4B moins في moins plus 1 sur quoi sur A moins B égal سير شنو غادينا هادي شوفوا معايا مزيان واحد ناقص واحد نمشي نتقابل لينيات شنو غتبقى A au carré نجيب واحد B au carré شنو غادينا A au carré moins B au carré مزيان نسيرو الاخرى moins 4A moins plus 4B sur A moins B سير شنو غادينا هادي هادي المتطابقة عندنا A ناقص B عامل A زائد B هنا شنو غندير غنعمل باش نعمل ب4 شنو غتولي هنا ناقص 4 عامل A اش ناقص شنو عطينا زائد 4 يعني ناقص B صافي شنو هادي راه عطيتكم هادي ناقص 4 في A ناقص 4 ناقص في ناقص زائد 4 B علاش على A ناقص B إذا شنو غادي نعملو عاوتاني نعملو باش A ناقص B A ناقص B عامل ماذا A زائد B ناقص 4 علاش على A ناقص B صافي الوغ غادي نمشي لهادي شنو غادينا A زائد B ناقص 4 إذا هادي هي F de A moins F de B sur A moins B يعني شنو عطاتنا عطاتنا ماذا A plus B moins 4 شنو هي لو taux de variation A et B égale à A plus 4 plus B moins 4 هذه هي دابا لا ريزولتا ديالنا دابا غنشوف فهاد الانترفال وهاد الانترفال دابا نشوف فهاد الانترفال هذا دابا في الانترفال sur l'intervalle moins l'infini 2 يعني نشوفو فهاد الانترفال هذا هاد الانترفال هذا فهاد المجال بالضبط كيدير A و B يعني قلنا اش A كيدير A ان inférieur اش هنا ميمكنش يكونوا إيكال يعني ان inférieur اش 2 et B وكذلك ان inférieur دابا غنأطرو غنشوفو شنو عندنا هنايا ونأطرو هذا دونك شنو غادي نديرو A plus B يعني A plus B يكون هذا بلس هذا alors A plus B شنو يكون 2 plus 2 شنو غادينا 4 alors A plus B moins 4 donc A plus B moins 4 شنو غتكون inférieur 0 شنو هو هذا سي كوا شنو هو هذا هو لو تو دو فارياسيون لو تو دو A B شنو كيدير يدير inférieur 0 c'est-à-dire شنو كيعنيش c'est-à-dire quoi c'est-à-dire F I quoi يعني لو تو دو فارياسيون سera 0 يعني هنايا كيدير تناقصية alors F I décroissant يعني تناقصية décroissant صافي نمشيو دابا للنقطة الثانية يعني في هذا المجال دابا نشوفو الثاني sur l'intervalle شنو الانترفال الثاني اللي هو ايش 2 jusqu'à plus l'infini واخا فهاد الانترفال هذا شنو هو نقول اسيدي قلنا دابا نشوفو مع هاد الانترفال كيدير A l'axe A que l'on juge et وكذلك B ainsi que l'on dit alors دابا نجمعوهم A plus B يكون 2 plus 2 4 donc A plus B moins 4 يعني نقصو الدو هذا هنا شنو تولي plus grand 0 شنو هو هذا le taux de variation B à plus grand 0 c'est-à-dire quoi c'est-à-dire F I تزايدية هي croissant croissant alors هنا هادي
باش تبان لكم هي تناقصية وهذه هي تزايدية. دابا غنشوفو جدول التغيير. جدول التغيير غادي نزيدو هنايا نيت إكس، هنا إكس، أنا نحط الدالة ديالي إف، هنا لو تو دو فاليداسيون أ إي بي، أبخي ندير موان انفيني بلوس انفيني، هنا غنحط ليا دو معرفاش فيها الدالة هادي، عرفتي تما معرفاش فيها الدالة، ألوغ هنا شنو ندير أنا؟ كي دايرة موان انفيني تا جوج، الدالة كي دايرة من هاد المجال تا الجوج، كي داير الدالة تناقصي يعني دايرة بحال هكا، وكي دايرة من جوج تا بلوس انفيني تزايدي نديرها هكا. دابا هنا نحسبو الصورة ديال جوج، اف دو جوج، صافي. الصورة ديال جوج غتكون ديجا محسوبة الآن. إلا حسبتي معايا اف دو جوج شنو غتعطيك؟ اف دو جوج غنحسبوها معايا، ألوغ غادي نمسح هنا، غنمسح هنا غنرسم هنا الصورة ديال جوج، نحسب الصورة ديال جوج، اف دو جوج، اف دو جوج شنو غتعطينا؟ عطينا جوج أس 2 ناقص 4 فوا جوج ناقص 1 غتعطيك 4 ناقص 8 ناقص 1. إلا حسبتي هادي شنو غتعطيك؟ ناقص 5. عاودو حسبوها غتعطيكم نفس النتيجة، صافي؟ ألوغ اف دو جوج هنايا يساوي ناقص 5. المهم هادشي كاين في التغيير ديالنا. غادي ندوزو للفقرة الموالية واللي هي القيمة القصوى والقيمة الدنيا. هذا الرسم الميلي لتكون اف دالة عددية معرفة على مجال خاص ب وليكن أ ينتمي إلى المجال. نقول أن اف تقبل قيمة قصوى إذا كان أو إذا وافقت كان اف دو إكس كتقبلو على القيمة القصوى إذا كان اف دو إكس نديرو على الماكسيموم إذا كان اف دو إكس صغر من اف دو أ. كيف مثلا الدالة كتكون على هاد الشكل، هذا بحال هكايا، يعني ندير واحد أو ماكسيموم، يعني ندير قيمة قصوى، يعني في هاد الحالة سيدي اف الصغر هذا مثلا اف دو أ، يعني اف دو إكس صغر اف دو أ، فهمنا؟ دابا في الحالة الثانية ونقول أن اف تقبل قيمة دنيا عند إذا وافقت كان اف دو إكس هنا اكس، يعني باش نقولو قيمة دنيا كيف كتشوفو مثلا كتقبل قيمة دنيا يعني دنيا في هاد الحالة اف دو إكس أو سي دو اف شوف كي داير مع اف دو يعني هنا باش نغيرو كاع حنا المصطلحات اللي يكون ينتمي بي مثلا وكذلك ينتمي إلى إي، يعني نسمو هذا بي. شوفو اف دو بي في هاد الحالة كيفاش دايرة، يعني اف دو بي في هاد الحالة صغر من اف دو إكس، يعني اف دو إكس أكبر من اف دو بي، صافي؟ في هاد السياق هذا غادي نديرو واحد التمرين وغادي نجزو فيه هاد الفكرة هادي. في هاد السياق هذا غادي نشوفو هاد ليكزارسيس كيف كتشوفو معاه قالك سوا اف est une fonction telle que f de x égale à x plus 1 sur x. هنا ثلاثة ديال لي كيسيون. لا كيسيون 1 قالك montrer que f est impair et calculer f de 1 يعني الصورة ديال واحد. 2 قالك montrer que quel que soit x appartient sur moins infini 0 f de x est plus grand ou égal à 2. قالك على troisième question قالك montrer que f est accepté une seule valeur minimum، يعني هنا خصنا نبينو بلي الدالة فردية ونحسبو اف دو واحد، خصنا نبينو بلي مهما كان اكس ينتمي لهاد المجال ناقص من المسافة اف دو اكس أكبر أو يساوي جوج، وهنا خصنا نبينو بلي اف كتقبل واحد القيمة دنيا في هاد المجال هذا كتنتمي. ألوغ السؤال الأول أولا خصنا نشوفو مجموعة التعريف ديال الدالة. دير اف يعني إلا جينا نحسبو مجموعة التعريف في هاد الحالة مجموعة التعريف شنو غتكون؟ ار ما عدا صفر. علاش؟
قداش نجي نخدمو اف دو اكس إلا فتو على المقام ديالها شنو غاديك اكس أس بان زائد واحد على اكس كيخرج في الصفر يعني نجي نقولو دي دو اف هنايا يعني اكس تنتمي إلى دي دو اف المقام اكس كيخرج في الصفر يعني إلا دي دو اف شنو نكون ار مع نفس هي ار صافي مزيان. هذا الحالة دي اف هي ار مع هذا صفر يعني كما جا هنايا من ناقص 100 حتى صفر وصفر كوس انفيني. دابا كتسمع هون قال لك موتري كو ان إذا يعني نشوفو بلي الدالة فردية شنو نقولو؟ نقولو كيلكو سوا x appartient sur f هنا et moins x appartient sur f. Alors f de moins x شنو تكون؟ شنو تساوي f de moins x؟ f de moins x شنو تساوي؟ شنو نعاودو هنايا؟ شنو غادينا؟ ناقص x زائد واحد على ناقص x واخا؟ دونك شنو تولي؟ طلع هاد الموان هنا تولي ناقص x ناقص واحد على x الناقص تجي بلاصة هذا صافي؟ نعملو دابا بهاد الناقص ناقص من x زائد واحد على x شنو هي هادي؟ هي f دو x إذا f دو موان x كيساوي ناقص x دونك f امبير لا فرق قال لك كالكولي f دو 1 نقول اسيدي on a f de x égale à x plus 1 sur x, c'est-à-dire, bon, alors, f de 1 égale à 1 plus 1 sur 1, égale à 2. Alors, f de 1 égale à 2. On va dire au cadre la réponse ici. Deuxième d'abord, غادي نشوفو السؤال الثاني. ناخذ السؤال الثاني قال لك montrer que quel que soit x appartient sur l'intervalle moins infini 0 f de x appliquant égal à 2. Alors باش نبينو بلي f de x اكبر او يساوي جوج خاصنا نمشيو نحسبو الفرق. بحال قلت لك دابا بين بلي x اكبر او يساوي جوج يعني اش خصك دير؟ خصك تمشي تحسب x ناقص جوج وتشوف واش كبر او يساوي 0 لقيتي هادشي موجب اذا x اكبر او يساوي جوج صافي هادشي اللي غنديرو يعني بنفس الكيفيه غنديرو هنا. الوغ هاد السياق هذا شنو نقولو هنا باش نحسبو الفرق f دو x موان 2 إيكال f دو x عندي اللي هي اش هي x زائد واحد على x ناقص جوج دونك هادي نوحدو ليها المقام شنو تعطينا x أس قدام هنا x في جوج ناقص جوج x زائد واحد. بالنسبة للفوق شنو عندنا متطابقة x ناقص واحد أو كاري علاش؟ على x صافي يعني هادشي اللي لقينا في f دو x ناقص جوج مزيان. هادي من جهة دابا باش نعرفو هاد التجديد هذا واش أو هاد الفرق واش كبر أو صغر من صفر دابا نمشيو نشوفو إشارة ديال الترتيب نقول أسيدي هادشي أنا دابا أوتوماتيكمون غنجي نقول هذا كبر من زيرو يساوي زيرو صافي تجميع الحل. علاش؟ نقول لها كي درتي ليها نقول لك لأن شوفوا معنا بسط إكس ناقص واحد أس 2 غيكون كبر من زيرو سيغ سيغتان غيكون كبر من زيرو لحقيتاش أو يساوي زيرو لحقيتاش إلا عوضتينا أي عدد درتي أس 2 غيكون كبر أو يساوي زيرو. نعطي مثال ناخدو واحد ناقص واحد زيرو زيرو أس 2 هي زيرو يعني يساوي زيرو. ناخدو جوج ناقص واحد أس 2 هي واحد كبر من زيرو. ثلاثة يعني أي عدد ناقص جوج مثلا ناقص جوج ناقص واحد ناقص ثلاثة أس 2 هي تساوي يعني جميع الأعداد أي إكس أبليغون زيرو. علاش؟ حيتاش قال لك هنا إكس أبارتيان سيغ انتيغال تقول إكس أكبر من زيرو حيتاش عندي كذا المثال إكس كينتمي لهذا المجال بما أن هذا موجب وهذا موجب فإن هذا موجب دونك f de x moins 2 appelé grand égal à 0, c'est-à-dire f de x appelé grand égal à 2. هذه من جهة. في la question 3 قال لك montrer que f qui accepte une seule valeur minimum. هنا كان لو حبذا لو أنه شونجيو هاد la question غادي نديرو لا سو ديدوير أحسن حيتاش هاد la question باينة ديدوير أفضل. في la question 3
هو ساهل. شنو نقول؟ شوفوا معايا هاد لا ريبونس ياك، شوفوا معايا هادي هاد لا ريبونس وهاد لا ريبونس هادي، نسميو هادي واحد نسميو هادي جوج. شوفوا معايا هاد لا ريبونس، عندك اف دو واحد كيساوي جوج، وعندك اف دو اكس كبر او يساوي جوج. اشنو كنستنتجو؟ نقولو اون اف دو واحد كيساوي جوج اي اف دو اكس كبر او يساوي جوج. الو شنو كنستنتجو؟ انا شنو كنستنتجو؟ عندك اف دو واحد كبر كيساوي جوج، وعندك اف دو اكس كبر او يساوي جوج، يعني اش؟ دونك الو اف دو اكس كي غيكون بارابور واحد غيكون ماذا؟ كبر او يساوي اف دو واحد، لحقاش اف دو واحد كيساوي جوج وهذا كبر من جوج، بما ان هذا كبر من جوج اذا غيكون كبر من اف دو واحد، بما ان اف دو اكس كبر من اف دو واحد اذا اف كتقبل اش؟ يعني الا كان اف دو اكس كبر من اف دو واحد امتى كتكون السي دو اف كبر؟ يعني الا كانت السي دو اف امتى كتكون كبر؟ فاش في لو بوين مينيموم، يعني اف كتكون اكبر امتى كتكون صغر؟ الا كانت ماكسيموم، يعني مثلا هنا اف دو واحد نعتبرها اف دو واحد ونعتبرها اف دو واحد، هنا في هذه الحاله اف دو واحد كبر من اف دو اكس، في هذه الحاله لا اف دو اكس كبر من اف دو واحد صافي. اذا انا شنو نقول في هذه الحاله؟ مينيموم هذه ماكسيموم. الوغ شنو نقولو دونك في هذه الحاله دونك اف كي اكسبت une seule valeur minimum، يعني تقبل القيمة ديال نيميرو دون نومبر 1. فاش من نومبر؟ دون نومبر 1، يعني في العدد واحد. ما يخص هذه الفقرة وهي آخر فقرة في هذا الدرس هذا، وهذا الجزء الأول من الدوال العددية. فيديو آخر إن شاء الله غادي نشوفوا تمارين اللي غتجسد هذا الشيء اللي قلنا في هذا الجزء الأول من هذا الدرس، ومن بعد إن شاء الله غادي نشوفوا التتمة ديال الدرس في الجزء الثاني من الدوال. استودعكم الله وإلى اللقاء.